الحباب، كيف دايرين؟ لاباس بخير؟ يعني جيت نوريكم واحد البلاصه. بصراحة الحلم ديالي انني نسكن فيها ونشري فيها، شري فيه واحد الصديق ديال الزوج ديالي. بصراحة بلاصة فن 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 وعجباتني، وان شاء الله غادي نقلبوا باش غادي نشريو ان شاء الله. هنايا عجباتني بزاف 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 وزوينه، المنظر غزال. هانتوما شوفوا كي دايرة الدنيا، فن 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 بزاف بزاف بزاف. الحلم ديالي انني نسكن هنايا. هانتوما وما غنمشي ان شاء الله حتى غنشري فيها ان شاء الله. عجباتني الدنيا هنايا. هانتوما الدنيا فن فن فن، عجباتني بزاف والله العظيم. عرفتي، شوفوا هانتوما صافي. هنايا ما كيدخل معاك حتى واحد من هذيك البلاصه، يعني كتجي على هاد الشارع، هاد الزنيقه نيشان، وكتجي يعني ما كيدخل معاك حتى شي واحد. يعني الا بغيتي تشري ما يدخل معاك حتى شي واحد في هاد البلاصة هذه، سوا غير هاد السيد هذا صاحب راجلي وهاد الدار هذه اللي معاهم وصافي. وهنايا كلها على حسابهم، وكطلع البنات هنايا على هاد الشيء هذا ديال العود. هانتوما نقرب لكم شويه، هانتوما شوف الدنيا كي دايرة، الدنيا غزاله. الحلم ديالي انني نسكن في هاد البلاصه، قسما بالله الحلم ديالي. هانتوما نوريكم، هانتوما يعني كطلع على هاد البلاصة هادي، نوريكم. شوفوا الدنيا كيفاش دايرة، شتيها كطلع على هاد البلاصه، وغنديكم دايرين هاد السياج هذا بينك وبينها. هانتوما شوفوا الدنيا شحال غزاله، شحال فن فن فن. هانتوما الدنيا غزاله صراحه، والله والله. عرفتي اللي بغى يشري ما ي... عفوا، اللي بغى يشري ما يشري بارطما، ما يشري والو، يجي غير هنا يشري بقعة ويبني على خاطر خاطر، هو ما مزروبش والله العظيم، يبني على خاطر خاطر. ها انتم شوفوا الدنيا كيفاش دايره. ها انتم يعني بنادم ما يتزربش والله. اللي بغى يشري يشري في الطبيعة احسن ليه، اللي عنده الطوموبيل يشري في الطبيعة احسن ليه والله العظيم. شاري شاري والله ما يشري في الطبيعه، كذبش عليك والله. عليك عنده الطوموبيل غادي يجي فيها. انا بعدا هاد البلاصة هادي سطاتني وما خلاتش ليا العقل. هانتوما نوريكم، هانتوما شوفوا، يعني كطلع على واحد المنيطر واعر. هانتوما شوفوا العاود، شوفوا الدنيا كيفاش دايرة، حمقاتني انا، عجباتني، ما خلاتش ليا العقل والله العظيم. وما غادي نمشي تنقلب هنايا ان شاء الله، غادي نقلب باش نشري. عجباتني والله بصراحه. بنادم واخا ما عندوش يتسلف ويتكلف ويشري والله العظيم. انا بدا عجباتني وحمقاتني. هانتوما يعني عندها جوج جوايه، تقدري تدخلي من لهيها وتقدري تدخلي من لهيه. يعني الدنيا غزاله، عجباتني بزاف وحمقاتني، ما خلاتش ليا العقل. انا بعدا سطاتني والله العظيم. هانتوما غزاله الدنيا، واو. عرفتي انا بعدا والله ما خلات لي عقل، خلات لي عقل. والحلم ديالي انني نسكن هنايا، وحق الله الحلم ديالي انني نسكن هنايا. عجباتني، هذا هو الحلم ديالي، حلمي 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 انني نسكن بحال ما هكا، قسما بالله الحلم ديالي. هانتوما شوف الدنيا كيفاش دايرة، هانتوما الدنيا غزاله فنه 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 والله. هانتوما هنايا كاين اللي هي الجبال، نقرب ليكم. هانتوما شفتوه نعم. هانتوما هنا داير الدروج بحال هكا، هانتا داير هنايا بحال هكا، وهذه داير ليها الكوزينة. هانتوما هذه داير ليها الكوزينة. هنايا واحد البيت هانتوما، وهنا مع الحمام. هنايا عاوتاني واحد البيت اخر، وهنايا الصاله هانتوما، وهنايا هانتوما، وهنا واحد الكليسه صافي، وهنايا الحمام باقي ما كملش. هانتوما صافي، وهادي الخرجه ديال الدار. هانتوما هاد الكليسه هادي. في بنادم يغسل يديه ولا شي حاجة من بعد. وهنايا كاين داك داير la piscine وكتمشي نيشان، هانتوما كتمشيو نيشان كتلقاو هذا، هانتوما الفران هو هذا، فران بلدي شفتوه. وهنايا الشوايه هانتوما، وهاد البلاصة كاملة كطلع على الطبيعة. هانتوما هنايا شفتوا، عرفتي الدنيا غزاله فنه. هانتوما شفتوا هذا هو الحلم ديالي بصراحة، نسكن بحال هاد البلاصة، بحال هاد البلاصة نسكن فيها والله. انا بدا عجباتني وحمقاتني والله. هانتوما هذا الكوزينة، هذا حسب la cuisine. شتي، وهذه كوزينه على حسب هاد البلاصة هادي. هانتوما البنات مني وريتكم الدار كاملة مكموله. دابا غادي نديكم واحد الواد سميتو ال barrage، عرفتي واعر بزاف بزاف بزاف، وقريب لهاد الدار هادي ديال صاحب راجي. بلاصة فن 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 وغزاله، غادي يعجبكم، واول مرة غادي نكتشفها انا وياكم. المهم قال لي راجي راه غزاله، غادي نشوفوا شنو كاين. هانتوما معايا، بقاو معايا. هانتوما غنصور لكم شو سميت هاد البلاصة هادي، سميتها سد الرويضات. انتم هذه هي البلاصة ديال شو سميتها، ولكن معروفة في هذه البلاصة هذه بال barrage، سميتها ال barrage معروفة. انتم راه كاتبين عليها شي، انتم كتلقاو هذا الباب كتدخلوا منه، هي باش كتمنظروا من ليها. انتم شفتوا الدنيا كيفاش دايرة. انتم ها كيفاش دايرة، ها وما كاينش، والزازون ما يطيح فوق من الصو، السقي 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 السقي. وهاد الطريق هادي هي كتخرج، المهم كتخرج هاد الطريق هادي وكتخرج هاد الطريق هادي. هانتوما والسقيل، واللي بغى ال calme يجي لينا. العار باش تكالماي ما تبقايش معصبة، جي لهاد البلاصة هادي غادي ترتاحي، غادي ترتاحي والله حتى غادي ترتاحي قسما بالله. هانتوما شوفوا منظر واعر بزاف، شوفوا هاد البنطه هادي، هانتوما واعر واعر. معانا. هانتوما الدنيا غزاله بزاف هنايا، فنه فنه. اللي بغى يرتاح يجي لهاد البلاصة هذه. المهم دابا غادي نتلاقاو في الدار ان شاء الله. شي كيتسنى كيغوت كيقول لك صافي تعطلنا يلا نمشيو. المهم اللي بغى يجي لهاد البلاصة فنه. المهم البنات جيت نكمل معكم الخريجه ديالي، غادي نقطع معكم دابا. المهم جيت غير نقول لكم نتمنى هاد الخريجه ديالي عجباتكم، ودعيو معايا حتى انا ان شاء الله نشري فيها الى كتاب، ونتمنى تبارطاجيو فيديو مع احباب والاصدقاء باش تعملوا الفائده، وما تنساوش like، partage فيديو ومتابعه. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. اللي ما عندوش الانستغرام ديالي يدخل الانستغرام ديالي، دايرة فيه ناديه كان فيه تقريبا 11000 مشترك، ودخل عندي التيك توك داير فيه ام جنات فيه 100 K. المهم مرحبا بكم كاملين كاملين، ونتمنى تدعموني. وهنايا البنات كنت كنغني مع واحد الاغنية كتعجبني بزاف بزاف. نتمنى الى عجبكم هذه الخرجه ديروا با abonner، وبسلام عليكم، تهلاو فراسكم، وشكرا لكم بزاف.